أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قل هو الله أحد الله الصمد يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قل هو الله أحد الله الصمد يا رحمن يا الله يا مستعان يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا رؤوف يا الله يا معروف يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا جليل يا الله يا جميل يا الله اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآله وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير
سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قل هو الله أحد الله الصمد يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قل هو الله أحد الله الصمد يا رحمن يا الله يا مستعان يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا رؤوف يا الله يا معروف يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا جليل يا الله يا جميل يا الله اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين
اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآله وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قل هو الله أحد الله الصمد يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قل هو الله أحد الله الصمد يا رحمن يا الله يا مستعان يا الله يا حنان
رؤوف يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا جليل يا الله يا جميل يا الله اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآله وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قل هو الله أحد الله الصمد يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله
يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قل هو الله أحد الله الصمد يا رحمن يا الله يا مستعان يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله يا رؤوف يا الله يا معروف يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا سلطان يا الله يا مستعان يا الله يا جليل يا الله يا جميل يا الله اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآله وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز
اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.